مشيت لاكسيون ما شريتش هاد اللعيبة الخوت. يا سلام، هادي دايرة 3 اورو 99. طاحت عليا واحد الفكرة واحد النهار كتسالي، قلت نشري هاد اللعيبة هادي ديال les toilettes حاشاكم، هي اللي غادي نستعمل في بلاصتها. هذيك اللعيبة دايرة 4 اورو، راه ارخص حاجة كاينه 8 اورو، كاينه 10. المهم كتدبر على شي لعيبة كتقطعها، من بعد كتحتاج ال perceuse باش دير ال nettoyage ديال les tapis ديال الطوموبيل ولا شي لعيبة. خوت كيف ما العادة ديروا شي قليه، بارطاجيو هذا الفيديو، الناس اللي ما ابونياش مرحبا بها، و surtout صليو على النبي. مشينا كنطلب منكم الخوت الدعم هاد الايامات، نشوف الدعم ما كاينش والو. كنحاول نجيب لكم ديما شي حاجة مزيانه، كنحاول نخدم، كنحاول نطور من راسي، ولكن كنقول جاب لي الله هادشي ما كافيش. ولكن ما عندي ما ندير، كنشوف شي فيديوهات تافهين، شي فيديوهات لا حول ولا قوة الا بالله، وداك الشيء هو اللي طالع، هذاك الشيء هو اللي كيدعم. ماشي مشكل كيف ما كنقول، لا دعموني 10 الناس هذاك هو الربا عندي. المهم هاد اللعيبة هادي راه كتنيطوايي يا سلام ورخيصه في الثمن. المهم هاد الفكرة عجبتني وقلت بارطاجيها معكم. اللي في امان الله، الله يحفظكم، الله.